اليوم باش نعطي 6 conseils pour vous aider à adopter un nouveau style de vie. علاش؟ على خاطر pour changer de corps on a besoin d'embrasser un nouveau style de vie. Donc وهنا نصايح حبيت نعطيهم اليوم ونكتبهم ونخليهم في الفيديو على خاطر جينيرالمون العباد ما يحبوش يسمعوا النصايح هذوما، يقلقهم على خاطر يحبوا يعملوا ريجيم اما ما يغيروش برشا حاجات في حياتهم. Or pour arriver à trouver un résultat durable, il faut changer son alimentation. هذه النصيحة الأولى c'est changer d'alimentation. إلا كان تحبوا توصلوا للنتيجة et surtout si vous voulez changer de corps. Vous ne pouvez pas changer de corps si vous ne changez pas votre alimentation puisque اللي تاكلوا فيه هو اللي يعطاكم الجسم اللي انتم موجودين. كان فرحانين بيه صح عليكم، اما اللي يحب يغير معناتها البوا نتاعو يلزموا يحسن الماكله نتاعو ويغيرها. مع العلم انه 90% من الشونجمون باش يصير على التغذيه و10% على الرياضه، مش العكس. برشا يخمموا انه يعملوا برشا رياضه ويحسنوا شويه ماكلتهم باش يخلطوا النتيجه مش هكاك سا سباسي. دونك لاليمونطاسيون ا شونجي بما انه اللي ناكلوه هو اللي يصور لنا الجسم نتاعنا ويخلينا في صحه جيده ولا في حاله مرضيه. دونك بور شونجي il faut penser à changer d'alimentation. خاطر يجيو ناس يحبوا يعملوا ريجيم، يحبوا يضعفوا والا يسموا وما يحبوش يبدلوا ماكلتهم، يعني يحبوا جوست نعطيهم ان جيلول ولا نعطيهم ان اليمون اللي هو يصلح الوضع الكل. دونك ce n'est pas possible de changer. إلا كان on va opter juste pour un changement de 1 ou 2 aliments. C'est toute l'alimentation qui est à revoir. Donc كان جا الفم تاعي يضعف والا القرفه تضعف والا الجنجبر يضعف والا الماء يضعف والا حربوشه تضعف، رانا ما نحكيوش على الموضوع هذا. دونك ديما في الموضوع اللي انا نحكي عليه هو apprendre quoi manger et non pas combien manger. برشا ناس تركز على قداش ناكل، قداش من حريرات، الصحن نتاعي قداش كبروا، قداش من غرفه نوزن. لا انا لا مش نحكي على ميزان، لا على كالوري، لا على كونتاج دو كوا كو سوا، باش نحكي الا على النوعيه اللي هي تشبع وتغذي وتخليك توصل للاهداف نتاعك وانت في صحه جيده. دونك شوازي شونجي داليمون. دونك اللي ما يحبش الخضره يلزم يتعلم يحب الخضره، اللي ما يحبش الغله يلزم يتعلم يحب الغله، اللي ما يحبش يشرب الماء يتعلم يحب الماء، اتسيتيرا اتسيتيرا. ما فماش معناتها نبدل جسمي وانا نقعد على العادات السيئه نتاعي على خاطر اوتوماتيكمون ما فماش نتيجه. مع العلم وانه الناس اللي تجيني وتحب تغير بدنها في بالها كيف تعمل لي بوزيسيون ولا تعمل عمليه ولا تعمل اي تريتمون اخر غير تغيير الماكله، راهو ce n'est pas un résultat sur le long terme. Tant qu'on n'a pas changé d'alimentation, tant que les résultats ne seront pas pérennes. Deuxième conseil, إلا كان تخمموا اللي كي تقوم بأكتيفيتي فيزيك باش تضعف راكم غالطين. Je le dis franchement, le sport à lui seul ne peut pas vous faire maigrir. C'est vrai que le sport est très intéressant pour la santé générale. يعني هذا ما فيه حتى شك. Toutes les études scientifiques ont prouvé l'intérêt du sport pour améliorer la glycémie, le cholestérol, la respiration, tout ce qui est cardiaque, etc. Mais très peu d'études, sinon aucune étude n'a prouvé que le sport fait perdre la graisse. Donc, اللي معملين باش يعملوا سبور وما يبدلوش ماكلتهم ماهمش باش ينجحوا، واللي معملين باش يعملوا سبور ويغلطوا قد ما يحبوا على خاطر هما يعملوا سبور باش يحرقوا، راهي فكره غلطه. il n'y a aucune étude scientifique qui soutient cette théorie là. انا ننصح اللي باش يعمل سبور يدخلوا dans une idée de santé générale et d'hygiène de vie. اللي ماشي يعمل سبور على خاطر يحب يحسن اللياقه البدنيه نتاعو ولا الحاله الصحيه اما اللي يحب يعمل في سبور كان باش يرهف راهو ما ينجحش. النصيحة الثالثة هو تغيير العادات الغذائية خاصة العادات السيئة. يعني معناتها ماذا بينا نحيو معناتها نبعدوا على العادات الخايبة وندخلوا عادات جديدة وباهية اللي تنفعنا واللي تخلينا نجم نوصل للوبجيكتيف نتاعنا. على خاطر إذا كان معناتها نغيروا الماكلة يلزم زيدا نغيروا العادات اللي خلتنا نوصل للمشاكل اللي احنا فيهم. مثلا المتعلق بالسكر ولا بالسكريات معناتها il peut pas se passer de sucrerie ولا celui qui boit de l'alcool يقول لك نعمل ريجيم اما على الغالب الالكول انا ما نجمش نحيه، والا امان اعطيني ريجيم اما خلي لي الخبز وخلي لي المقرونه. دونك راه إلا كان
باش نبداو معناتها نتشرطوا انه فما حاجات نخليوهم ما نتخليوش عندهم، سي كو ماناش ناويين باش ندخلوا في ان بروجي سيريو، خاطر تغيير العادات وتغيير نوعيه الماكله هي باش تمنع الشخص من الحاله اللي هو فيها واللي يحب يخرج منها. الا كان باش يخلي العادات نتاعو ومش باش يغير ماكلته ما فما حتى حل الا لي ريجيم سيفير اي بوكو دو سبور اللي سنين باش يتعبوه ويهتكوه وما يخليوش يوصل للنتيجه. الوغ كو فما طريقه هو ان تاكل من غير ما تحسب، من غير ما توزن، وتاكل وحتى لين تشبع، لكن السر كله في تغيير النوعيه. دونك النوعيه الباهيه وكما العادات اللي قدم معناتها استانسنا بيهم، حتى العادات الجدد نستانسوا بيهم. ما تنساوش اللي لي سويفي ريبيتي après une consultation sont surtout معناتها dans ce sens-là répéter et refaire معناتها la même habitude تولي في الاخر une nouvelle habitude. c'est-à-dire كيما احنا نجموا نتخلصوا من العادات القدم كيما زاد نجموا ندخلوا عادات جدد. يعني on peut changer. الحمد لله يا ربي اللي les habitudes on a la possibilité de les changer. booster votre estime de soi. ولي يحب روحك. انت كيف خديت قرار باش تغير بدنك وباش تنحي كسوسوا تزيد في الوزن ولا تنقص في الوزن، لازم تكون عندك ثقه في نفسك وتحب روحك، خاطر تحب توصل للنتيجه اللي انت ترتاح لها وتولي فرحانه ببدنك. دونك ما تبداش فيكتيم نتاع الناس اللي دايرين بيك، خاطر لونتوراج مش ديما باش يشاركك على خاطر هما متعودين عليك، فكل معناتها نستيسا يخلطوك وتاكل بطريقه كي انت تبدل طريقتك تنجم تقلقهم، تنجم ما عادش تو بارتيسيب افيك. انا نسمع ديما بالفي سوسيال. لا في سوسيال الا كان تساعدني وتمشي معايا وتخلي مون اوبجيكتيف سو رياليز مرحبا بها، اما الا كان لا في سوسيال انا تبعدني على البيت نتاعي تخليني نغلط كل مره ما نعاني في الاخر، ما نعاني كان انا. يعني en fait la personne qui va souffrir c'est la personne qui entreprend de changer son alimentation, de changer donc son comportement. زعما تحب روحها تقول ايه وقت اللازم ولا وقت اللازم. ça ne veut pas dire اللي احنا باش نعملوا ريجيم ريجيد وصعيب وما نجموش، لا مش هذا الموضوع. انا العكس، انا من محبين الماكله الصحيه اللي تخليك عايش. يعني حتى كي تبدا مستدعي البر ولا dans un buffet ولا dans un restaurant ولا chez des amis، بالابرونتيساج تولي تعرف شنو اللي تاكل وشنو اللي ما تاكلش باش تشبع، لكن مش بالضروري باش تاكل من الحاجات اللي موجوده، سورتو الحاجات اللي تسمن. وإلا كان انت غلطت معناتها tu as triché comme on dit وانت مقتنعه اللي انت عندك الحق فيها وتحب روحك اعملها. اما اذا كنت تعملها على خاطر فلان لزق باش هو ما يتغشش، جامي دو لا في. كان انت شتيت حاجه تاكلها بور تو فير بليزير، اما باش ما تغضبش اكس ولا يكغيك ما يصيرش، على خاطر انت سي تا في كي كونت، سي تون اوبجيكتيف كي كونت، وما فماش علاش معناتها ما توصلش في الطريقه هذه. دونك كنتوا حبوا رواحكم وافرضوا رواحكم. وزاد كي تمشي ضيفه عند ناس يحبوك تنجم بوركو با تقول لهم شنو يطيبوا. علاش عرفتي فكره ما فماش علاش انت تكون ديما لا فيكتيم تو سوبيس كو لي زوتر اون في، وانت معناتها تتعدى ديما الضحيه على يجي عيد، يجي خرجه، يجي سهره، يجي انيفرسير، يجي عرس، ديما معناتها واحنا في الاغلاط. دونك حبوا رواحكم وسورتو كي تراو النتيجه باش توليو encore plus heureux, plus satisfait de vous-même, et peut-être que c'est même vous qui allez booster le moral des autres. Ils nefont les fondements d'une alimentation saine et comprendre et consacrer du temps pour apprendre. Donc, انا نعمل في دي فيديو على ذمتكم باش جوستومون نوضح ديما علاش الماكله الصحيه فيها فوائد وكيفاش نجموا ننجحوا الا كان نتبعوا الماكله الصحيه. اللي باش يمشي يعمل ريجيم وما يفهمش علاش وما يفهمش كيفاش وياخذ جوست معناتها كيفاش يقولوها الريجيم كيما قالوا له ويطبق ولا يدور لا يمين لا يسار، واللي كان يغلط يصغر روحه وهو عمل غلطه كبيره راه ماهوش باش يوصل للنتيجه. لو ريجيم لازم تتعلم، لازم تفهم، لازم تسأل سؤالاتك الكل، تشوف هذه تناسبك ولا لا. bien sûr la personne qui vous guide va vous montrer que tout ce qu'elle vous dit généralement il est en votre faveur. بقى إلا كان أنت عندك راي ولا حاجات باش تقترح ما فما حتى مشكل. on peut les introduire dans un régime mais il faut surtout comprendre. Alors une personne qui a compris c'est une personne qui a sauvé son régime pour la vie. اما اللي يعمل فيه ريجيم
وهو ماهوش فاهم يطبق فيه juste pour avoir des résultats, c'est voué à l'échec. ما ننصحكمش باللي ريجيم اللي تطبقوا فيهم على لاتر. ليه قالت لي كول هذا وما تاكلش هذا، قالت لي تاخذ الفجل والفاقوس والطماطم وما تاخذش السفناريه والبيتخا مثلا، نسمع حاجات هكا. ولا قالوا لي مغرفه زيت لازم تنشف، علاش مغرفه ومش اثنين؟ علاش ما عندكش الحق في اكثر؟ دونك انا نخصص في الوقت باش نعمل لي فيديو هذايا الكل باش نبلغ النصيحه ونحاول نفهم. وعلى ذاك ديما نطلبكم باش كان عندكم سؤالات ولا اقتراحات تقولوهم لي، خاطر il vaut mieux apprendre l'apprentissage ou la connaissance, c'est elle qui va vous sauver. Suivre un régime sans comprendre les tenants et aboutissants راهو مش باش تنجحوا ولا تعملوه dans un laps de temps. رانا نحكيوهم ليا pour un style de vie sain pour la vie. Alors, sixièmement, quand on dit décider d'adopter un style sain pour la vie, باش يتفاجئوا قالوا لي شنو مدام يا اخي ما عادش باش نذوقوا الحاجه الفلانيه، ما عادش باش نذوقوا الحاجه الفلانيه. Ça ne veut pas dire ça. Un style de vie sain, c'est comprendre كما قلت les fondements, comprendre معناتها الاساس نتاع الماكله الصحيه. Maintenant اذا كان انت على معناتها على علم اللي انت باش تغلط وتقوم بها الغلطه، انت حر، يعني personne ne va vous critiquer, vous faites ce que vous voulez de votre corps, mais adopter un style de vie sain, ça veut dire comprendre l'alimentation saine, l'appliquer chez soi. معناتها طيب بالحاجات الصحيه اللي تفيدك انت وتفيد ولادك والانتوراج نتاعك. ماتونون انت حر، الا كان وتات باش تصير غلطه وتعملها، لكن انت تعرف كيفاش ترجع، دون كيفاش ترجع وكيفاش تداويها. اما اللي يكون عايش على غلط طول عمره مسكين وهو ما في بالوش، هو الاشكال نتاعو. ولي ريجيم ريستريكتيف اللي انا ضدهم هما لي ريجيم اللي ما يعلموكش لو ستيل دو في سان، يعلموك ان ريجيم معناتها ليميتي دون لو طون باش توصل بيه النتيجه. Il y en a alors compter les points, compter les calories, enlever les protéines, les régimes véganes, le régime, la diète cétogène. On ne peut pas ne pas citer le nombre incalculable de régimes اللي موجودين. لكن اسكو تنجم تعيش بهم حياتك الكل؟ ايه ولا لا؟ الا كان ريجيم ما تنجمش تعيش به حياتك ماهوش معناتها il ne correspond pas au style de vie اللي احنا نحبوا عليه. احنا نحبوا un régime une hygiène de vie saine pour la vie, c'est-à-dire ناكلوا ونتمتعوا بالاكلات الصحيه اللي تفيد بدننا، اللي تفيد جسمنا، اللي تقوي لنا الذاكره، تقوي لنا القوه الجسديه والعضليه، اللي ما تخلينيش يا ناقص ميزان يا زايد ميزان. لكن الا كان وتات باش انا نعمل غلطه ce n'est pas grave puisque c'est un style de vie adaptable. C'est un style de vie flexible, il est aussi non rigide, non restrictif et non punitif. Inch'Allah, ya Rabbi, les conseils هذوما فادوكم و peut-être qu'il y en aura d'autres.